صباح النور، صباح الخير البنات، عيدكم مبارك سعيد. اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا في احسن الاحوال. بغيت نشارك معكم ال vlog ان شاء الله ديال العيد، واخا هو صغير خفن خفن، mais حبيت انا نشارك معكم ال vlog ديالي. البنات هنا راه كان شي 8 ديال الصباح، من بعد ما فطرنا والناس رجعوا من المسجد، تقبل الله. ايوا غادي نديروا اول فطور. كنقول لكم صباح الخير. من بعد راه اول فطور راكم عارفين، الا ما فطرتيش مع الصباح راه غادي تبدا الدار ديك 12، 12 ونص، يعني مع الروينه ديال العيد وانتم عارفين. هنا راه الناس صافي رجعوا من الجامع. هنا جالسة كنتبخر، تبخروا عسى ما غيركم يتبخر. من بعد البنات غادي نهبطوا نضربوا طليله عند الحواله باش نقولوا اليوم صباح النور، ومن بعد عاد غادي نبداو الروينه ديال بصح. هنا شوفوا كما كتشوفوا انتم، راه ضربت ليلة عندهم، قلت لهم bonjour، صباح النور، صباح الخير. مساكن والله تبقاو فيا. شوفوا انا ما كنتش كنحمل انه نحضر هذه الاجواء، ولكن بالعكس دابا حبيت. هنا ماما كتجرب في الحولي ديالها. صافي راه déjà كاينين شي وحدين راه ما شاء الله مع 8 ونص 9 راه بداو déjà جالسين ذبحوا ما شاء الله. هنا كما كتعرفوا راه الام ديالي اللي كتسلخ كل عام، يعني هي اللي كتسلخ الحولي، الجزار غير كيذبح وهي كدير الكماله، تبارك الله اللهم بارك، الله يخلي لها صحيحتها. هنا شوفوا الاجواء صراحة كانوا زوينين بزاف، لانه هنا كاين التعاون بيناتنا، شي كيسيق، شي كيعمر الماء، شي كينقي الدواره، يعني كل واحد شنو كيدير. صراحة يعني الاجواء كانوا زوينين بزاف، لدرجة ان واحد صاحبتي ما كانش ولا انه دوز العيد هنا، ولكن فاش دوزات العيد معنا قالت لي حبيت الجو، حبيت، لانه هنا كان الصراحة يعني التعاون بيناتنا، كل واحد يعني التعاون. شوفوا لي هنا على برا ديال الاقامة الدراري جالسين كيشوطوا في الريوس، صراحة يعني الله يرضي عليهم، هنونا من تماره ديال التشواط، ومن راكم عارفين يعني الروينه في الدار surtout les appartements. هنا كنشاركو معكم الكبيده الكبيدات. هنا صافي قتلني الجوع، حيت راه كانت شي لوحده، يعني راه من الصباح حنا على برا. كان mini vlog. الا كان عجبكم هذا ال vlog اللي درت، كثروا لي les commentaires الزوينين، وكثروا لي شنو نقول لكم les j'aime، وكنبغيكم بزاف. عيدكم مبارك سعيد، عقبال ديال العام الجاي ان شاء الله، وشكرا بزاف البنات.